تابعنا عملية التلقيح، رانا كما قلنا راح تشمل جميع المواطنين. درناها في ساحة الناصر بوسط مدينة تبسة. كاينة toute une équipe، فريق كامل طبي شبه طبي، إداريين كامل راهم مجندين من أجل هذه الحملة.